كنت جبت فيه 313 دولار. يوتيوب احسن بزاف من فيسبوك من ناحية الارباح. بلاص ما تشوف 3000 درهم تشوف 30000 درهم. ايوا السلام عليكم الدراري. في هذا الفيديو هذا غتكون مقدمه ديال على كيفاش ديروا هاد الفيديوهات ديال ال reaction، كيفاش تجيبوا هاد الفيديوهات، الادوات اللي خصكم من السيبوره باش كتشد التليفون، الاضاءه، الميكرو. المهم هاد الخدمة كاملة كيفاش كدير. الفكرة ديال الفيديو جات بكل بساطة ملي كما كتشوف هنا 255 K وليت كنتلاقى بعض الناس اللي كيقولوا لي شرح لينا الله يحفظك كيفاش نديرو حتى حنا بحالك. فما يمكنش نبقى كل واحد نشرح ليه هادشي. باش تشرحو خصك تاخذ بزاف ديال الوقت باش نشرح ليه، ويقدر يكون يعني بنادم ما عارف والو، يعني zéro في هادشي ديال انه يشد PC ولا يشد التليفون ويبقى يشرح ليه هادشي بالخشيبه، تياخذ بزاف ديال الوقت. donc قررت ندير فيديو اللي نشرح فيه هادشي هذا باش اي واحد يوقف عليه ويقول لي كيفاش ندير هادشي نقول ليه هاك اخويا ها الفيديو، سير اخويا تعلم ليا، ولا ما فهمتي شي حاجة رجع الفيديو من الاول وعاود عاوتاني باش هكا تفهم راسك، باش بلا ما نضيع معاك الوقت. لان حتى انا عندي بزاف ما يدار، ما نبقاش كل مرة نتلاقى مع واحد وندير ليه الخاطر ونشرح ليه ونخليه خدمتي. So هذه هي الفكرة ديال هذا الفيديو. شحال ممكن تدخل الدراري اللي déjà بادين، شحال كيدخلوا، potentiel ديال شحال ممكن تبدا تدخل من هذا الشيء في المستقبل. المهم انت في الاول ما كتدخل والو، ما ديرش في بالك بانك غتبدا تدخل. انت دير هادشي حيت ممكن كيعجبك، ممكن انك بغيت تشوف followers. بزاف ديال الناس كنشوفهم يعني كيديها في ال followers بزاف، يعني بحال مثلا عنده 10 K مثلا في فيسبوك ولا في انستغرام، صافي كيحس بواحد واو يعني عندي شي حاجة. انا ما كنديرش هادشي على ال followers، كنديرو على قبل الفلوس. انا درت هادشي حيت بان لي فيه الفلوس ودخلت عليه حيت بان لي فيه الفلوس، وفي نفس الوقت ممتع، يعني كتفرج في الريلزات كتضحك وكتنشط وكذا، وفي نفس الوقت انت كتدخل شي حاجة رغم انها كتكون قليله في الاول ولكن كتكبر مع الوقت. هذاك الشيء علاش بديت هادشي. So اول حاجة غنبداو بها هي ال potentiel. والله الا زوينة اللعيبة. So اول حاجة غنبداو بها هي ال potentiel، شحال ممكن تبدا تدخل من هادشي في المستقبل. اول حاجة كاينه هي ال RPM. المهم حنا غنمشيو لاحسن شهر كنت جبت فيه 313 دولار. هنايا كان ال RPM شوية يعني مزيان، ما بيش كان ال RPM موقع لي شي 2 سنت او 3. المهم الناس اللي كيفهموا شنو هو ال RPM، اللي ما كيفهمش شنو هو ال RPM غيطلع لك شي فيديو الفوق ولا نخليه لك في اول commentaire ندخل تفهم شنو هو ال RPM اللي هي الارباح لكل مشترك. المهم هذا الشهر هذا كانت جات فيه تقريبا شي 3000 درهم اللي هي بالدولار 313 دولار، ووصلتني يعني من ناحية انها توصلك ما توصلكش مع فيسبوك ويوتيوب بالضبط هاد القضية ما كايناش، يعني تدخل وممكن ما يوصلوكش احتمال قليل من غير الا درتي شي مشكل. المهم هاد الفلوس وصلوني، ولحد الان فلوس كيوصلوني من فيسبوك بدون اي مشكل، لان المحتوى اللي كندير يعني نقي ما فيهش ال risque. ومن ناحية يوتيوب احسن بزاف من فيسبوك من ناحية الارباح. كما كتشوف الشهر هذا ما بغيتش نوري الارباح ديالي الحالية في هذا الشهر هذا اللي كان شهر كما كتشوف هنا شهر 8، شهر 8 ديال 2025، في 7 المليون جبنا 109 دولار اللي هي تقريبا 1000 درهم. وانت تقدر تحسب يعني مثلا الا بغيتي تجيب 1000 دولار اللي هي 10000 درهم، اضرب هذا الرقم في 10 يعني 72 مليون views وغتجيب 1000 دولار. وكاينين الناس اللي كيدخلوا هاد مثلا 10000 درهم. كاين واحد الدري كنعتذر منه انه غيبان في هذا الفيديو، ممكن هو يكون ما باغيش يوري الارباح ديالو، ولكن المهم déjà في الطريق ما عندنا ما نديرو. هاد الدري تبارك الله كيجيب يعني مشاهدات اللي زوينة بزاف. شحال كيجيب في الشهر؟ نقدروا نقولوا اكثر من 20 30 مليون في الشهر غير من يوتيوب. ما تنساش بانك تقدر تدخل من يوتيوب وتقدر تدخل من فيسبوك. وزائد واحد الحاجة اخرى انه ماشي غير page وحده، يعني تقدر تفتح 3 ديال les pages، 4 ديال les pages. كما كتشوف هنايا انا ملي بان لي داكشي خدام مزيان شنو درت؟ فتحت 2 ديال les pages جداد وبديت كنمشي فيهم مزيان. كما كتشوف هنا هذه page جديدة وفيها دابا تقريبا 8 K، وحتى هي راه بدات كتمشي مزيان. كما كتشوف هنا هذا يلاه تلحتو غير هاد الصباح 2.6، انا 9، هذا 58، 74. يعني كاينين بزاف ديال les vidéos اللي كيمشيو مزيان. وهادشي اللي زوين في السوشيال ميديا، يعني شي حاجة مشات مزيانه تقدر تكريي 2 3 ديال les comptes وتولي تدخل من هذا 300 دولار هذا 300 دولار وتجمعهم في الاخر وتقدر توصل حتى ل 10000 درهم ولا 20000 درهم من 3 ديال les comptes. يعني عندك يوتيوب وعندك فيسبوك وعندك 3 ديال les pages، يعني عندك 6 ديال مصادر الدخل. هادشي ما تحلمش به من الاول، يعني في الاول انت ما عارف والو، غادي تبدا بوحده وانت غادي وكتفهم. ملي تبدا تفهم. وتشوف بان عندك وقت اكثر وما عندكش فين غادي تحطو، حطو في هادشي هذا باش من بعد، يعني هادشي كتحط فيه الوقت دابا ولكن ما غتدخلش منه دابا، يعني خصك واحد 3 شهور 4 شهور على حساب ما تبدا تفهم اكثر وتكريي des comptes اكثر. ما تكريش بزاف، يعني بحال دابا انا هذا ديال ال reaction عندي 3 ديال les comptes، عندي هذا وال officiel اللي وريتكم فيه 255 K، وعندي هذا صافي، عندي غير 3 هما اللي مختصين في ال reaction. وما تنساش انك الا درتي مثلا شي واحد كيفهم l'anglais وكيهضر ب l'anglais، هاد $300 اللي شتي هنايا راه كضربها في 10. الا كنتي كتهضر ب l'anglais وكتفهمها ومشيتي مزيان بالنسبة l'anglais وجبتي الناس ديال الميريكان هما اللي يتفرجوا فيك، بلاص ما تشوف 3000 درهم ما تشوف 30000 درهم، لان الارباح عندهم هما مرتفعة بزاف مقارنة بالارباح ديال المغرب. كما قلت لكم في الاول، هاد الارباح اللي وريتكم راه غير page وحده، ويوتيوب وفيسبوك اللي جمعتيهم بجوج ممكن تبدا تدخل واحد $500، يعني بلا ما تعذبش بزاف. اصلا هادشي اللي كندير مثلا نقدروا نقولوا بين التصوير والمونتاج وهادشي كامل، يعني باش تلوح المحتوى لمدة 7 ايام مثلا فيديو، او لا نقولوا حنا 3 د les vidéos في النهار، باش دير هادشي كامل خصك واحد 2 حتى 3 سوايع. انا كياخذ ليا تقريبا بين المونتاج والتصوير تقدر تقول ساعة حتى لجوج سوايع في السيمانة لكل page وحده. يعني تخيل شو شحال ديال الوقت ممكن دير مثلا 6 سوايع ولا 7 سوايع في نهار واحد، انت حطيتي المحتوى ديال السيمانة كاملة وديال 3 ديال les pages. يعني هادشي راه vraiment ساهل ساهل بالنسبة لي انا دابا. يعني انت في الاول ممكن يكون صعيب شوية لانك يلاه غتبدا تفهم هادشي شوية بشويه، بين المونتاج، بين تصور، بين كيفاش تحط هادشي. المهم ال décoration اللي كتشوف دابا في الاول كانت لا علاقه، يعني داكشي كيبدا يتحسن في المستقبل. غادي نشرح لكم كيفاش تفتح صفحة على الفيسبوك، ومن موراها غادي ندوزو الادوات التسجيل وبرنامج ديال التسجيل اللي هو حنا عندنا في ال PC عندنا OBS هو اللي معروف بزاف، وفي التليفون راه تقدر تريكوردي غير بالتليفون، يعني فيه هو التليفون براسو فيه واحد الخاصية اللي تقدر تريكوردي غير بالتليفون بلا ما تدخل حتى شي application. المهم غادي ندوزو كيفاش تكريي page على الفيسبوك اللي هي الصفحة. المهم من الحاسوب كتدخل للصفحه الرئيسية ديال الفيسبوك وكتمشي للجناب هنايا، كتلقى عندك واحد الحاجة اللي سميتها page اولا بالعربية كتكون الصفحات. الا ما لقيتيهاش في هاد اللواله هادو راه كدير عرض المزيد اللي كتكون هنا، الا كان عندك تليفون بالعربية كتلقى عرض المزيد، كتكليكي عليها وغتلقاها هنايا لتحت، هي ما تلقاش في شي بلاصة اخرى من غير هنايا. المهم انا عندي ال page هي الفوق، الا ما لقيتيهاش كما قلت لك الفوق راه تهبط لتحت غادي تلقاها، غتمشي تكليكي عليها. وبالنسبة للتليفون فراه كتكليكي على ال profil ديالك وكتقدر تلقى واحد الخاصية هنايا، voilà كما كتشوف هنايا هذه هي الطريقة ديال التليفون. ملي غنشرحوا هذه القضية ديال التليفون عاد باش ندوزو للكماله ديال الفيديو اللي هي كيفاش تكريي page. المهم حنا كنوريك غير الخاصية ديال باش تمشي للصفحات. اول حاجة كما كتشوف هي ال home page، وكتشوف هنايا عندك بزاف ديال العناصر. هنايا كتلقى واحد الحاجة سميتها الصفحات. هنا ملي كتمشي للصفحات غيديوك هاد الصفحة هادي اللي انت تقدر هنا. المهم انا عندي بزاف ديال الصفحات، انت غيكون عندك غالبا سوا صفحة او لا صفحة. كتشوف في الجنب هنا في الجنب، الا كانت بالعربية كتلقاها في هاد الجنب على اليمين، الا كانت بالفرنسي ولا l'anglais غادي تلقاها على الجنب اليسار. كما كتشوف هنا انشاء صفحة، هذه ب l'anglais اولا بالفرنسي. المهم ديما تلقى واحد الزائد غتكليكي عليها. هنايا عندك اول حاجة هي دير السمية ديال la page، ماشي بالضروري دير السمية ديالك، تقدر اسم الصفحة ديالك تسميه انت كما بغيتي. موراك دير ال catégorie، ال catégorie ماشي شي حاجة مهمة، تقدر مثلا دير créateur، دير منشئ محتوى هي digital creator. وغادي دوز ال bio، ال bio كما كتشوف اختياري، يعني ماشي بالضروري ديرها. ومورا كدوز create page، وهداك الشيء اللي كيعطيوك من وراء هاد ما تعمر السمية وكذا كيكون vraiment شي حاجة اللي ساهله بزاف. مورا ما كدوز هاد الصفحة الاولى، يعني ملي كدير السمية ديالك وهاد الشيء كامل، داكشي اللي كيكون من بعدو كيكون vraiment ساهل بزاف. المهم حنا غنمشيو نوريك عن طريق هاد الفيديو هذا. كما كتشوف من بعد هاد الحاجة الاولى اللي قلت لكم، مورا كيديوك لهاد الصفحة هادي اللي حتى هي تقدر دير التالي او التخطي بلا ما تعمر حتى شي حاجة هنايا. مورا كيدوزوك باش تحط يعني التصويره ديال la page ديالك اللي حتى هي تقدر ديرها تقدر ما ديرهاش، تقدر تخليها حتى من بعد. المهم الا عندك انت الصورة واجدة تقدر تحطها من الاول ودوز صافي. une fois كتحط التصويره مبروك عليك، راك كريتي الصفحة على فيسبوك. دابا غادي ندوزو لثاني حاجة اللي هي كيفاش تكريي قناة على اليوتيوب. القناة على اليوتيوب ساهله جدا، كتدخل اول حاجة كيطلبوا لك الجيميل، ملي غتدخل automatiquement يطلبوك الجيميل. الا كنتي انت كتفرج في يوتيوب فراه غالبا عندك جيميل و déjà عندك قناه، غادي تمشي. الاعدادات. من موراها غادي تلقى حالة القناة، اضافة قنوات او ادارتها. غتمشي لاضافة قنوات او ادارتها. موراها غادي تلقى عندك القناة ديالك. المهم انا عندي بزاف، انت غتدخل غتلقى غير وحده هنايا، غتكليكي عليها. الا ما عندك حتى وحده فغدير انشاء قناة، وموراها غدير بكل بساطة غدير الاسم ديال القناة ديالك. وهنايا كيكون واحد السمية اللي كتكون spéciale، ما عند حتى شي واحد، كتكون غير عندك نتايا. الا ما لقيتهاش كتبقى تعمر. مثلا نقولوا مثلا مستر كايزن. دابا مثلا هاد السمية هادي ما تلقاهاش، شي ما كايناش، يعني كتكون غير عند واحد هو اللي عنده هاد السمية. الا ما لقيتهاش كتبقى كدير سميات مختلفين حتى كطيح في السمية اللي غتلقاها. مثلا هنا كما شفنا mister.kaizen.1 ما كاين عند شي واحد، وممكن انك تاخذها، تعمر السمية ديالك، تختار ال profil، ومبروك عليك راك كريتي القناة. فهنا شرحنا كيفاش تكري قناة من الحاسوب. بالنسبة من التليفون فراه نفس الخطوات، غتمشي غدير مثلا اطلاع على القناة وغادي تقدر تكري. المهم هادشي راه vraiment بسيط بزاف وسهل بزاف. واخيرا جينا على اهم حاجة اللي هي كيفاش تسجل الفيديو. كيفاش تسجل الفيديو الا عندك حاسوب، فهذه شي حاجة اللي واعرة بزاف وغتعاونك بزاف وتسهل عليك الموضوع. اما الا عندك تليفون فراك محتاج ضروري جوج تليفونات او لا طابليط او تليفون، المهم جوج ديال الحواسيب، واحد تفرج منه وواحد اللي كتصور به. يعني الا عندك كاميرا وتليفون فراه هذه شي حاجة مزيانه. المهم خصك جوج ديال الحوايج، هذه واضحة. المهم حنا غنبداو باول حاجة. الا عندك PC غتحتاج تدخل OBS. OBS غتمشي ل Google Chrome وغتكتب OBS وغتقدر تدخل OBS. اول حاجة طلعات كما شتي هي OBS، غتدخلو. الا عندك Windows غتمشي ل Windows وغيعطيوك تدخل هذا البرنامج OBS، ولا عندك ال Mac غتدخلو من ال Mac، ولا عندك Linux غتدخلو ب Linux. المهم ال download وال install راه vraiment ساهل بزاف، كتكليكي عليها كيدخل لك ال PC، كتمشي للدواسه كتلقى OBS كتانستاليه وداكشي simple، يعني عادي ما فيه ما يتشرح. موراها كتدخل لهذا البرنامج اللي كيكون خاوي، يعني ما يكون عندك حتى شي حاجة في هادشي هذا، هادشي كامل يكون خاوي، غتلقى غير scene. كتمشي لل source، كتكليكي على الزائد وكتدخل هذه كما كتشوف هنا display capture، كتلقاها هنايا. فين هي؟ فين ها هي. ملي كتدخل هذه كتولي كتريكوردي لك الشاشة كاملة، يعني فين ما دابا دخلنا هنايا غتلقى هذه الشاشة كتريكوردا، يعني فين ما دخلتي هي كتمشي معاك. الا مثلا كانت هاد العبار يعني ما عندكش، راه كتمشي لل settings وغادي تمشي للفيديو، وهذا هو العبار، هذا هو العبار اللي كنصور به انا. موراها كيكون عندك الصفحة ديال record بحال هكا، ملي كتبغي تريكوردي راه كتكون هنايا start record. ودابا كما كتشوف حنا راه كنريكورديو، عاطينا stop، يعني الا كليكيت على stop هادشي غادي يتطفى ما بقاش كنريكورديو. وثاني حاجة كدير هي انك كتشعل الكاميرا اللي هي انا كنسجل بالتليفون، كتولي كتصور راسك بالتليفون وكتصور الشاشة من OBS. ولا عندك التليفون غتريكوردي بالتليفون عادي، يعني مثلا التليفونات الجداد راه كتقدر تريكوردي بلا ما تكون شي application داخله معاك. وإلا مثلا ما عندكش ما تقدرش تريكوردي بالتليفون، فراه كتقدر تدخل بزاف ديال les applications اللي كيقدروا يصوروا لك الشاشة بالصوت الداخلي ديالها، هو اهم حاجة. وثالث حاجة كدير هي كتدخل الانستغرام. المهم انا هاد الفيديوهات كاملين اللي كتشوف هنايا كندير عليهم reaction راه كلهم كنجيبهم من الانستغرام. تقدر تدخل من يوتيوب ولا تيك توك ولا اي واحد. الدري هو اللي كناخذ ليه بزاف ديال الفيديوهات. المهم كنختار واحد النوع ديال الفيديوهات اللي كيكونوا نقيين، ما فيهمش تخسر الهضرة، ما فيهمش بزاف ديال الموسيقى والعراسات. المهم كنختار فيديوهات ديال ال memes، يعني كيضحكوا وفي نفس الوقت ما فيهمش بزاف ديال الحوايج اللي خايبين. اللي هو هاد الدري هذا، هاد الدري هذا هو اللي كناخذ منه بزاف ديال الفيديوهات. كتدخل بحال هكا كما كتشوف، كتشعل الصوت باش هكا كيكون الصوت داخل في ال record. المهم قبل ما تبدا انك تريكوردي خصك تقلب تشوف واش انك كتريكوردي، يعني الصوت واش كيتسمع، يعني تقدر تريكوردي وفي الاخر تلقى الصوت ما مسموعش. كما كتشوف هنا الصوت ديال الميكرو فراه مسموع، وكما كتشوف هنايا راه يعني باين بانه راه مسموع. وهذا الصوت ديال ال PC باش تيستيه، مثلا حنا كنمشيو لهنايا، انت غتمشي نمشيو للفيديو، غنقصو منه الصوت بعدا ونشعلو الفيديو. من قلب مدينة المحمدية طالبين الفاخر. يعني راه كيتسمع، يعني الفيديو راه كيتسمع والامور تمام، ما تقدرش تبدا تريكوردي. من مورا ما كتريكوردي هذا الشيء، يعني كتشعل التليفون حتى هو، والادوات اللي كنريكوردي بهم غادي نصور لهم ليكم باش تعرفوا الادوات اللي غتحتاج. غتحتاج السيبورا باش تهز الكاميرا او التليفون، غتحتاج ميكرو، ماشي بالضروري يكون هذا الميكرو، هذا الميكرو داير تقريبا 500 درهم، ولكن هاد السيبورا هذه مغليه الميكرو، يعني الا كانت واحد السيبورا كتحط غير فوق البيرو فراه يكون ب 300 درهم، وتقدر تدبر على شي. ميكرو يعني مستعمل بشي 100 درهم مثلا، شي ميكرو مستعمل تلقاه في فيسبوك Marketplace مثلا وتاخذو. المهم حنا خصنا ال minimum ديال الفلوس باش نبداو. وغتحتاج الاضاءة اللي انا ديال الاضاءة بال ring light، خديتها واش شي 170 ولا 200 درهم. المهم ما كيتعدوش هاد الثمن مع ال support ديالهم، حتى ال support ديالهم اللي كتخلي الثمن شوية يتزاد. اما ring light راها رخيصه، يعني ال support اللي كتهزها كتكون غالية شويه. الا ما كانتش واضحة شي حاجة وعندك شي سؤال بغيتي تسولو ليا فمرحبا، هبط les commentaires سولني، وفي اقرب وقت نقرا ال commentaire ديالك وغادي نجاوبك. ومادام انك تعلمتي هذا الشيء فكنطلب منك انك تخلصني على هذا الفيديو هذا اللي هو الخلاص، تهبط دير like، هذا هو الخلاص بكل بساطه. وصلنا لاخر مرحلة اللي هي المونتاج. الا كان عندك PC بكل بساطة غتمشي لجوجل كروم ولا اي واحد عندك فايرفوكس ولا كما كان، غتكتب CapCut وغادي تدخل CapCut، وهي راه فابور، يعني اغلبية داكشي اللي غتحتاج كله فابور، وغادي تدخلها عادي وغادي تانستاليها وغادي تفتح لك CapCut بحال هكا. غتمشي دير create project. بالنسبة للناس اللي عندهم تليفون فراه الامور تقريبا بحال بحال، يعني كيتشابهوا. عندك واحد l'application سميتها KineMaster تقريبا كتشابه مع CapCut. عندك CapCut ديال التليفون اللي حتى هي تقدر تخدم بها بلا حتى مشكل. المهم غنكملوا على الجزء الاول. الجزء الاول اللي وريتكم كيفاش تسجل في نفس الوقت بين تليفون وتريكوردي تا الشاشة ديالك، سواء كنتي كتريكوردي بال PC يعني كتفرج من ال PC اولا من طابليت اولا من تليفون. وكنجيو دابا كنديرو import، كتجيب الدواسه ديالك ال projet اللي كيكونوا هما جوج فيديوهات، شوف انت اين ملف من اين ملف جبتيهم وكنابلوديهم هنا. مورا ما كتابلوديهم كتهبط واحد بواحد ولا تهبطهم بجوج، هذه ما فهمتي ما فيهاش مشكل. وكنجيبو الشاشة لتحت، خص الشاشة تكون لتحت وال record ديالك يكون الفوق، الفيديو اللي فيه وجهك يكون الفوق وال record اللي فيه فيديوهات يكون لتحت. المهم كتجي لهادي وكدير العبار ديال ال reels وال shorts اللي هي 9:16، هكا كيخرج لك هاد العبار. اشنو كدير بعدا؟ غادي نمشيو فين كاين وجهنا هو الاول، كتجيب بعدا الوسط باش كيبان وجهك باش كتقدر تشد العبار، وكتمشي هاد اللعيبة هادي كتكليكي عليها هكا كتقسم اشنو بغيتي تشوف في الفيديو. كتختار واحد ال size اللي يجي مزيان مناسب مع short video. بهاد الطريقة قسمناه كتطلعوا الفوق. الا بان لك زايد ولا ناقص المهم تقدر تعدل عليه كيف ما بغيتي. نزيدو نهبطو شوية مثلا، voilà كما كتشوف هو ناضي. كتجي لل record لتحت كتزومي، نجيبو هادي هنايا وكتزيد تزومي عاوتاني، voilà كما كتشوف انت الامور بسيطة بزاف. موراها كتجي تاني اهم مرحلة اللي هي خصك تقاد يعني صوتك اللي حيت انت مريكوردي يعني التليفون بوحدو والشاشه بوحدها، donc الصوت راه ما غاديش يكون مقاد، خصك عاد انت اللي تقادو راسك. كنجيو هنايا باش كتنظم داكشي على حساب الصوت، OK، باش يطلع لينا الصوت كيفاش طالع باش نقدروا نقارنوه مع الصوت ديال التليفون ونعرفوا فين يجي داكشي بالضبط. OK كتحيد هادي، المهم عقل عليها هاد اللعيبة التحتانيه كتحيدها، كتسمى انه اي حاجة درتي تقسيم ولا شي حاجة ديما كيبقى يرجع لك كيقاد لك الملفات. ملي كتحيدها كتقدر تبقى تحركها كما بغيتي. مثلا نحيدو الصوت ديال هنا، انا كنش على صاحبي. OK كتسمع الصوت الفيديو وكتعرف ان انا كنش على صاحبي. OK غنرجعوا الفيديو الاصلي، انا كنش على صاحبي، اي هي هادي، نعاودوها. voilà بهاد الطريقة كما كتشوف غادي نجيبو العبار. voilà ايوا هي هادي صافي جبناها. انا كنش على صاحبي. voilà كما شتي دابا انت نعاودوها نديرو zoom. سمع، انا كنش على صاحبي حيت جاه الصهد. كما شتي حيت في ال record ديال ال screen هو اللي داخل معاه هاد الميكرو، هاد الميكرو داخل مع ال record ديال ال PC، والصوت ديالي داخل مع التليفون هو اللي كنصور به. وفي الاخر كندير mute للصوت ديال التليفون، كنخلي غير الصوت ديال الميكرو لان الجودة ديال الميكرو احسن من ديال التليفون. ومن بعد اشنو كدير؟ كنحيدو القفل هادي وكتمشي بعدا تعدل على الشاشة. كما كتشوف هنا يقدر يكون داكشي ماشي هو هذاك، الالوان بزاف ديال الحوايج ماشي هو هذاك، الا عدلتي عليهم كيولي يبان داكشي، المهم كيولي يبان زوين. كتبقى تعدل في اللوان كتزيد فيها. المهم ها هي غادي نزيدو انت هنايا اللون، الا شتي اللون الازرق اللي في ال background راه كيتزاد، نخليوه على 7. وتمشي لل contraste عاوتاني تزيد فيها حتى هي شي 5 مثلا، 5 6. ال highlight حتى هي نزيدو فيها حتى 5. ال shadow. حتى هي تزيد فيها، ولكن كاين واحد اللعيبة اللي كدير فرق كبير. المهم ال white حتى هو كيدير اللي هو اللون الابيض كما كتشوف هنايا، البيضيه حتى هي كدير فرق، ولكن خليوها حنا غير في 7. هاد الاخرانية سميتها brilliance، كتنقص منها كما كتشوف اللون، شوف كيفاش كيتبدل بواحد الطريقة اللي فهمتي كيعطي، كتبان بحال كتصور بكاميرا pro. وغنوريكم واحد اللعيبة في الاخر حتى هي زوينة. المهم نمشيو دابا عاوتاني كنزيدو نقصوها للزرقيه، نزيدو شوية ال rose ونزيدو شوية الاحمر. شتي بهاد الطريقة كيفاش ولا كيبان، نوريكم قبل وبعد غيبان لك فرق كبير. وعاد كدير واحد الحاجة اللي كتولي تبان بحال مصور بكاميرا pro، اللي هي ال blur اللي كيكون في ال background. المهم هذه حتى هي كدير فرق. كتمشي لل effect وكتكتب déjà كاتبها انا هنا hazy hazy، هاي كما كتشوف هي هذه، كتجيبها وكتحطها فوق الفيديو بهاد الطريقة هذه. المهم حنا نزيدو نهبطو باش يبان لينا داكشي باين. المهم هاد اللعيبة راه كتقدر تنفع الا درتيها vertical، كيولي الفيديو في الجنب وكتقدر تشوفو، يعني يقدر يخدم لك انت مزيان. انا مكرتاحش فيها ما عرفتش علاش. المهم انا كنبغي نخدم بهاد الطريقة هذه، كنبغي الفيديو يكون الوسط. voilà نهبطو كما كتشوف اللور كاين واحد ال blur كيعطي، كيخلي ال focus عليك. نجيبوها الوسط، يعني ملي كتجي هاد اللعيبة كتقدر تتحكم فين بغيتي دي ال focus. كما كتشوف دابا ال focus في الجنب، ما كاينش عليا وما كاينش هنا، كاين في الجنب على اليسار. انت كتبقى تتحكم فيه بحال هكا. ها هو جبت ال focus عليا، ال background هنايا ما كتبانش، هنايا كتبان شوية. هنا كتقدر تتحكم في ال blur، واش بغيتي تضببها نيت، نجيبو هذه شوية هنا، voilà هاكا مزيان، ولا بغيتي تخليها يعني شوية. المهم انا كنخليها في هاد 30 تقريبا 35. المهم هكا كتبان لي انا مزيان. صافي مورا من درنا هاد القضية كتجي وكتجمع هاد الفيديوهات بجوجهم، كتجمعهم في projet واحد. المهم نحيدو بعدا هكا، كتجمع هاد الفيديوهات بجوج في projet واحد. كيفاش كدير؟ كتجمعهم، كتسيليكتيهم هكا بالماوس وكتورك على Alt وكتورك على G. بهاد الطريقة كيولي عندك projet واحد، وكتقدر بلا ما تبقى تقسم كل واحد بوحدو، كتقسمهم بجوج وكيتقسموا بجوجهم في دقه واحدة. وكدير double clic هكا كتدخل البروجيات بجوج، باش هكا تقدر دير mute للصوت ديال التليفون وكتخلي غير الصوت ديال الميكرو اللي داخل مع ال record. ودابا غادي نرجعوا وغادي نمشيو باش اكسبورتي كل فيديو بوحدو. غنمشيو هنا مثلا نشوف هذه واش توقعت كلشي الا هذه. هذا الفيديو هذا مخالف لليوتيوب، donc ما غاديش نبينو. كتقدر تريكوردي على شي فيديوهات بحال دابا هذا الفيديو ما عمري تفرجت فيه، ما يمكنش تعرف شنو فيه، يعني كتريكورديه ولا بانت لك شي حاجة ما هياش راه ما خصكش تلوحها، لان يقدروا يضربوا لك القناة ب strike وتمشي لك القناه. donc ما خصكش اي فيديو جا قدامك تبينو، خصك تفلتري هكا. كدير كترجع بعد هاد اللعيبة هادي، المهم كتنفع بزاف. وملي كدير Q هنا راه كتشوف كاينه واحد الحاجة سميتها ال shortcut، يعني كتكليكي على شي حاجة كيسميوها المختصرات. المهم كتكليكي مثلا انا نكليكي على Q غادي يقسم لي كاع هادشي اللي سابق، غادي يقسمو. هاي وركنا على Q، كاع داكشي اللي سابق مشى، ولينا بادين من هذيك البلاصة فين حبست. ها انت كتورك على Q، هذاك الشيء الاخر كيتمسح وكتسمع. طاقع الشراك اللي شاك فيه يديرها. بحال هكا كتقسم عاوتاني، كتجي الاخر ديال الفيديو، الاخر ديال هاد ال reel سالناه. كتقدر الا كان عندك شي تعليق ولا شي حاجة كديرو في الاخر، وتقدر تزيد شي مونتاج زوين. مثلا هنا كتجي كدير W، تقدر دير W بال keyboard، اولا تقدر تجي هنايا، هنا راه عندك في الجناب هنا كتقسم، يعني ما كتمسح حتى حاجة فيهم. نديرو contrôle Z كترجع، يعني هذاك الشيء اللي درتيه كيرجع بحال ما درتي والو. ولا كتجي هنايا وداك الشيء كامل اللي اللور كيتمسح. وبحال هكا غادي تقدر تاكسبورتي هذا الفيديو فيه 13 ثانية، واش اكسبورتيه بوحدو وتقدر تلوحو بوحدو. وتقدر تزيد شي لعيبات بحال واحد اللعيبة كيديروها بزاف ديال الدراري ديال ال memes، اللي هو هاد خونا هذا معروف. الا كانت شي حاجة كتضحك فراه كتزيد هاد خونا في الاخر، كتجي كدير Q او تمسح الفيديو. المهم هاد خونا كيديروه بزاف، تقدر حتى انت تزيدو، يعني عادي تمشي لليوتيوب وتدخلو. كنديرو W كتمسح هداك الشيء كامل، voilà بحال هكا غتكون يعني فيديو بوحدو، هذا فيديو بوحدو. انت كتريكوردي ما عرفتش شحال، نقدروا نقولوا 50 40 30 فيديو في record ديال ساعة او اقل من ساعة. وكاين واحد اللعيبة اللي كيديروها بزاف ديال الناس اللي هي الاسم ديال القناة ديالك. مثلا نديرو هذه كما كتشوف، هذه هي الاسم ديال ال social media ديالي. ملي تمشي لل social media تكتب هاد اللعيبة، غتكتبها في يوتيوب ولا في انستغرام ولا في فيسبوك ولا في تيك توك، غادي يطلع لك القناة ديالي. يعني هاد اللعيبة كتقدر تقادها، كتجيبها كتحطها هنا وكديرها على طول ديال الفيديو، تنقص منها ودير لها اشهار هنايا. فهمتي، كتبقى باينة في الفيديو، ولا تقدر فهمتي تجيبها وسط الفيديو باش ما يشفر لك حتى واحد الفيديو. المهم انا كتجيني هكا خايبه، كتقدر تنقص من ال opacity، فهمتي، باش ما تجيش معيقه، سميتها هي عقل عليها ال opacity، كتنقص منها ما كتبقاش باينة بداك الوضوح. ها هي راه باينة وفي نفس الوقت راه ما بايناش. نشوف الشاعر كتبان وما كيتبانش في نفس الوقت. المهم انا كيعجبني كنخليها في الجنب، كنقص منها وكنخليها هنايا بين الفيديو وبين ال record ديالي انا. بهذه الطريقة هذه كدير control E بحال هكا كت exporter الفيديو، اولا تجي لهنا لهاد الزرقاء الفوق export، كتكليكي عليها وكتختار الملف فين بغيتي ت exporter الفيديو، واش بغيتي يدخل للدواسه ديال ال videos اولا. المهم انا عندي ال dossier ديال هاد النوع الفيديوهات اللي هو مسميه memes مستر كايزن shorts، كنكليكي عليه كدير select file وصافي، كتولي اي فيديو كت exporter يه في داك ال file اللي انت اختاريتي، كدير export، مبروك عليك، ها هو الفيديو الاول وجد. وشنو كدير عاوتاني باش دوز الفيديو الجاي؟ كنبقى ندير control Z، ولا عندك هنا السهم، سوا دير control Z سوا دير هذا السهم هذا، عندهم نفس الحاجة. المهم كدير control Z، كتخدم بالماوس كيجيني ساهل، كتبدا ترجع كاع داكشي اللي درتي قبل. نعاودو عاوتاني نرجعو شي دابا هذا الفيديو هذا سالينا منه، دابا اش غنديرو؟ غندوزو الفيديو الثاني، كتمشي للبديه ديالو كدير Q كما قلت لك، سوا كدير Q بلاتي نرجعو، ملي كتبغي تزومي كتورك على control وكتبقى تزومي بالماوس بهذه الطريقة هذه كتزومي، اولا كما قلت لك سوا كدير Q سوا كدير هذه راه بحال Q. المهم بال keyboard والماوس كيكون فهمتي كتخدم بالزربه سريع، كتورك عليها صافي ها انت باش داكشي كامل اللي كان لور تمسح. دابا عاوتاني ت exporter هذا الفيديو بوحدو. القطعة ديال ال chantier اللي كندير انا وواحد صاحبي. كما دابا هنايا عاوتاني غيسالي الفيديو. الا كان الفيديو كيضحك كما قلت لك تقدر تزيد شي لعيبة في الاخر، تقدر تزيدها في الوسط، يعني خذ راحتك كون مبدع. كدير W اولا كتجي لهادي وكتكليكي عليها، وبهذه الطريقة مبروك عليك انت الفيديو الثاني كمل. المهم انت كتختار واش بغيتي تبقى ت exporter كل نهار فيديو تلوحو، اولا تقاد 7 ديال الفيديوهات وتخليهم عندك في ال dossier ديالك وكل نهار بقى تلوح فيديو. يعني باش تلوح فيديو راه انت راه عارف ما تاخذش منك حتى دقيقة تلوح فيديو، كتبقى حتى شوية على حسب الويفي عندكم واش خفيف ولا ثقيل. وتجي دير control E اولا تمشي لل export. المهم خصك تختار هادشي ما شرحتوش في الاول، ولكن خصك تختار 1080 على الاقل 720. المهم 1080 مزيانه، وال FPS حتى هو مهم، ال FPS ديما خليها على 60 ما تمشيش 120، لان غادي اطلع لك ال size ديال الفيديو غيولي الفيديو ثقيل وباش ت exporter غادي يتقال، donc خليها في 60 FPS كنشوفها يعني مثاليه واعرة. صافي كت exporter الفيديو، ال fichier راه déjà اختاريتي كتختارو غير مرة واحدة وكت exporter يه، ومبروك عليك الفيديو الثاني، وكتبقى غادي بحال هكا. طريقه الخدمة هي هذه اللي ما شرحت لكم في الاول، هي كيفاش تقاد بحال هذه هاد اللعيبة اللي فيها الاسم ديال القناة ديالك. وشوف انت شنو عندك، مثلا الا عندك يوتيوب وانستغرام ديرهم غير بجوج، ما ديرش هذا ودير انت اللي عندك. هذيك ساهله، كتمشي لاي وحده ديال سوا فوتوشوب سوا كانفا سوا اي حاجة كتعرف تخدم بها. المهم انا كنمشي كنخدم بهاد فوتوبيا، دايرة بحال فوتوشوب، هي فابور، هذه هي بالزوينه. كتمشي مثلا حنا غنخليو هاد البيض حتى الاخر، كتمشي كتكتب يوتيوب PNG، كتمشي للصور، كناخدو اللوغو ديال يوتيوب كنديوه ال projet ديال فوتوبيا، نقصو منه، كنرجعو عاوتاني بلاصة يوتيوب كنكتبو عاوتاني فيسبوك logo PNG. المهم هاد PNG كديرها ديما اللي هي المعنى ديالها هاد اللور ديال ال background كيكون transparent، ما كاين شي حاجة، حنا داك اللون الابيض ما بغيناش، بغينا داكشي يكون transparent. ها هو اللوغو ديال فيسبوك، كنشدوه كنديروه في ال size ديال يوتيوب وكنديروهم في نفس الخط اللي ها هي الفوق. المهم انت تقدر كما قلت لك تخدم باي وحده باش ما يجيش الفيديو طويل بلا ما نزيدو داكشي الاخر تيك توك وكذا. كتمشي لل texte وكنديرو من اللون، حنا نديرو اللون الابيض، وكتكليكي الوسط وكتكتب. اول حاجة نديرو arobase وغنديرو مثلا كايزن كما كتشوف، لان ال background بالابيض وال texte بالابيض فراه ما كيبانش. حنا غنحيدو هاد ال background وكنمشيو للكايزن، كنمشيو نرجعو للماوس نزوميوها شوية كما هي عاوتاني جبناها الوسط، كنديرو double clic هنايا باش هاد ال texte ما يبقاش هكا ابيض، وكنمشيو لل drop shadow اللي هي الظل ديالو، ندير normal، نديرو فيها ال max ونهبطو هذا ونزيدو في ال size شوية. شي هاد الطريقة هادي كيبان لي احسن، وكدير OK. وبكل بساطة كتمشي لل file وكتكليكي على export as PNG، عقل عليها ضروري PNG، لان الا درتي JPG هاد ال background ما كتبقاش transparent كتولي بيضة، وبيضه ماشي شي حاجة مزيانه، خصك تخليها transparent اللي هي كت exporter ال file على PNG، وكدير save. بهاد الطريقة هو ال download عندنا في ال PC. كنرجعوا ل CapCut، نحيدو ال dossier الاول، وكما شتي هذه هي اللي قدينا دابا، ها هي واجدة، وكتجيبها. فهمتي؟ كتحطها فين ما بغيتي. وبكل بساطة ها انت فهمتي كيفاش تمونطي. المهم بالنسبة للتليفون، احسن وحده كنت كنخدم بها في التليفون واللي كتجيني تقريبا قريبه لل PC اللي هي سميتها KineMaster. ها هي نوريها لكم هنايا. من الاحسن ما تدخلهاش من Play Store، لان كيعطيوك واحد ال watermark وخصك تخلص باش تحيد داك ال watermark. وواحد الكلمة اللي ما خصنيش نقولها لان الفيديو غيتضرب strike، خصك تدخلها بواحد الطريقة يعني فهمتي. المهم اللي فهم يكتبها في les commentaires، ويحاولوا الناس يطلعوا ال commentaire باش يفهموا، لان هاد الكلمة اللي قلتها الفيديو 1,000,000% غيتحيد، لان فايت درتها وتمسح لي الفيديو. KineMaster، هاي KineMaster app كما شتي، هذه هي احسن وحده بالنسبة للتليفون واللي كتجيني تقريبا بحال ال PC. KineMaster في التليفون بحال خدام مونتاج في ال PC تقريبا. و الا عندك زعما شي طريقه اخرى تمونطي بها الفيديوهات، مثلا CapCut في التليفون، كنظن انه كيعطيوك ثلاثة ديال les vidéos موراها هما كيجبروك انك تخلص، سوا تخلص سوا يديروا لك العلامة المائية اللي ماشي شي حاجة زوينة وصافي، ما بقاش شي حاجة. ال uploading راه كنظن انه كلشي كيعرف uploader. المهم ندير واحد فهمتي واحد الشرح مختصر. اليوتيوب وغنمشيو للفيسبوك. يوتيوب بكل بساطة هي عندك هنا الفوق انشاء، كدير تحميل الفيديو، وهنا كدير اختيار الملفات وكتمشي الفيديوهات اللي exportيتي. الفيديو اللي exportينا هو هذا، وهنايا كتختار السمية ديال الفيديو، كتشوف انت الفيديو علاش كيهضر، كتقرا انت les commentaires اللي طاقي الفوق. عشيرك اللي طاقي عشيرك اللي شاك فيه يديرها، وكتمشي كتكتبها طاقي عشيرك اللي شاك فيه يديرها، اولا تقدر بكل بساطة دير واحد الهاشتاغ اللي على السمية ديال القناة ديالك وصافي تبقى تنشر به الفيديو. كنظن بان العنوان ماشي شي حاجة مهمة، نقدر نثبت لكم هادشي. نمشي لليوتيوب، عندي شحال من فيديو اللي طالع يعني غير بهاشتاغ، ماشي بالضروري انك دير عنوان. نمشيو لل shorts، نديرو الرئيسة. كما كتشوف اول فيديو، اشهر فيديو في القناة، جايب 1,600,000 وما فيش عنوان، فيه غير هاشتاغ مستر كايزن reaction. يعني العنوان راه ماشي شي حاجة مهمة، تقدر دير اي عنوان كما بغا يكون. المهم بهذه الطريقة uploadيتي الفيديو في اليوتيوب. كتمشي لاخر حاجة، هنا عندنا عناصر الفيديو، هنا عندنا عملية التحقق، يعني الفيديو ما فيه لا copyright لا والو، وعندنا مستوى العرض. المهم لقيتيها خاص كدير علني اللي هي publish، يعني كلشي يقدر يشوف هذا الفيديو. موراها كدير نشر والفيديو تنشر في يوتيوب. وفيسبوك كذلك نفس الشيء، كتمشي لل profil ديالك اولا من ال home page اللي هي الصفحة الرئيسية وكتكليكي على reels، وغتمشي نفس القضية بالضبط، غتمشي لل fichier ديالك، ها هو الفيديو. طاقي عشيرك اللي شاك، وكدير next، كدير next وكتكتب العنوان كما قلت لك، تقدر دير هاشتاغ، تقدر دير اي حاجة، وكدير post، راه الفيديو تpublishا. ونفس القضية في تيك توك، نفس الحاجة في كلشي. فهادشي اللي كاين، كنتمنى تكون استفدتي من هذا الفيديو. الا استفدتي منه دير like، ولا عندك شي سؤال هبط les commentaires سولني، ف une fois غادي نقرا ال commentaire ديالك، وإلا كانوا بزاف ديال les commentaires ممكن ندير عليهم فيديو ونجاوب على les commentaires في فيديو، هكا يكون احسن. المهم الا كانوا بزاف، الا كانوا قلال فراه غادي نجاوب يعني عادي، يعني سؤال جواب سؤال جواب في les commentaires. وهادشي اللي كاين، تهلا.